إيمان سمير الزول فلاك الزول عسلامة. الزول عساكيني ماتشي داس يعني كرزن هكا نصفر حرمتي. الصراحة عام هتسال تبرد وثماتنا مريم لكن يعني تسوالي تواشولتي ناس تسوالي كنت سي حمد داكيني احول فوني كسمير ما كنتش سمير ذا الجاز بولتماس وفريق اثنو سوا ضاوك مثلا عسلامة تزوالة الدنيا لا يعني غير حدا باش نبغى شي تشتي والنوار كل تروج تاعو ما يسيطر قدام يطرد لا مش عايش شو كان يعني يطرد وين يطرد المصيبة تنفرج انا غلط نحوس لفات كي نحوس من داري من النظير السولاجي استعمال تيدي لنا كي لا تكمل تنفرج تصبر حنا مليح تصبر من لفات يعني مش لفات كان تسلا عند بارتو ويسمات ديما ولا تو نحس كاين قليني كان مازال الجزائر مازال اللي تعيش هاك المدينه كان ثاني دوني تيتابسطو شحال ديك تما ندير الله غالب من ميوسان تاعها بلا 5000 فوس يوكل ندو ترزل 5000 فوس كنت دوني تعليم سقيم ديون دادير هو الموت كارف مي واش هو ما راه نعلم باللي ديون وخرو كيتين عندي والله نعلم والله وكاسيني اللي غادي ينوي ماشي كان وعمل يمكن اللي غادي كان العباد اللي كان كيسمع بعد يدير به سقسيتين فيها ديما يوزعان ماشي من النظام زاد سابع مثلا زادوا تيست مثين بعد كل شيء هذا من الوقت الا كتعلم ما نقولوا ديتر ولا كذا الساعه الساعه يزيغني تصح الساعه نسعى كي جينا نقول ساعه لا سيسولو كيزيد معليش خشيت تروح مي كنا ربي هاد ستديني ان شاء الله السنبول ان شاء الله كنا نقولوا مليون هتسيلي ذا فود النار نتذوب لنا هكا والتبيت يعني حضرتي مكروني وكذا حضرتي نوازي ماليسي كلا وين اللي الخير ان شاء الله دير نور بالخير وين يدير في ربي كراك لا غادي شويه يا بارتير دولا ماشي كان زراش تخدم يفوك يعني لكي لازم راه الدنيا دونك ايمن سمير دونك نزمر كنا تفكر يعني سليم المين هذا مريم من هذا افوض الايروبور من ماذا فهو ما يكتبر كني ساعات ولا الجنان مي مادام تفغر البيك فوسي وسي با اون شوز اللي انا سون مي دابري الستاتستيك الكونسيل عطيت الصحه يعني يفو دير سا شتيا جو ريميرسي اونكور دوزيام فوا ليكيب يبغي ندير ولا يعطيني الصحه وندير ديك ماشي ندير ديك ما تنسى سي بون تسرون يسال زرال كونسيل هذا عندي عطيت الصحه يساعد التقشيش ديال شارج تمورتيس بيان سور اون فات سو كي في تمورتيس دات سي اونكور بون شوز تورا سي بور ديبار سي سامدي تلحق ديمونش سوار مي سا جو بو با بور فير كاع سون لي ريميرسي اونكور je les ai déjà remerciés, je les remercie. CKC, c'est une association qui a été créée à cause du mouvement du Québec. Donc c'est le premier pas que j'ai fait à Québec, mais ça c'est le deuxième pas, mais le deuxième pas, Inch'Allah, j'espère qu'il y a des rafles bien. Il y a des rafles bien. C'est cassé, ça a un manadam Coran. Ça a l'ismis, ça a ism dam Coran. Qui zmra الدين ما كنا الدين تجياسكا. فهمت؟ Le même sens. GSK تحبيت parce que GSK Kabyle, CKC, c'est Kabyle, c'est le congrès des Kabyles Québec. واسميس ديجا إلا نظر بلي سيتي une grande chose. اسم يكسعن أزاليز دمبر. سمير كما الحالة تيستمثيني ساكيني أبليك دايرة طلعت أبليك زريت ولا ماشي دايرة الميرث ثافغست تتواشولت اما يكون وكلان داكيني اما ذوذي لان تمورت ان شاء الله ودي لك تمورت دير ربي صبر كنا دير ربي صبر ويدا نصبر ويدا اسنفكر كما اسنفكر من العالي كلشي تنمير هذا حاجه صحيح.
أرجو إن شاء الله إن شاء صح. الله سوي ربي كذا إن شاء الله وندي فيك ربي تبغست. إن شاء الله سر الله من يسير الزول في اللام الصونية بوحتمي هكا لكن كيدبض مريم لكن توالينا كل توالت واشولتي ناس توالينا كودي تحملنا داكي ديال كندا دي مونريال السنده تساوينا ذمورت هي اقلع ملالد فاش ختينس فاس الماتينس يتسلمذن يتسغران ذي ثمورت اثنا صوت رانا سمي شارك دينار تشختي الجايس تشختي الفرنسية pendant deux ans. C'était une adolescente comme toutes les autres, bonne vivante, qui rigolait. Et le dernier jour, quelques jours avant son départ, au Canada, elle est passée au CEM pour nous dire au revoir, nous informer de son départ. Mais dossier. Il y a 2 ans de ça. Okay. Voilà. Bon, bah, elle est passée, travaillée de كيفني مدام ما معليش نزرع ناس وي تنايد فوالا تروح على كندا. بعدني غسا مشات رحت لكندا ما إلا dans le cas adjoujo qui nous a joué le parrainage là. تنايد خاطي je vais aller chez mes sœurs et je vais étudier. ني غسا شام دينير ناس كي يوفق ربي كي غسا كاين quelques conseils. Nas, il faut t'appliquer dans tes études. Nas, les études la clé de ton avenir, la clé de ta liberté. Tu es d'accord, madame. Le dernier contact que je l'ai eu, je l'ai prise dans mes bras. Nas, bon courage. Et là, maintenant, ça fait 2 mois que je suis au Canada. J'apprends qu'il y a eu un attentat non loin de chez moi. Et مدينة نولو يبعد على شحال؟ يبعد كي جو سي با سين 3 4 كيلو هكا يبعد ومن بعد نيد فوالا نيد يوث بجايا سي اون في دو 15 ans. J'étais bien sûr, j'étais curieuse de savoir qui c'est que ربي فجر كي رغد الظلة شي يعني دقايس. Les collègues, d'ailleurs les collègues, nous, ils sont, je parle au nom de mes collègues aussi, ils présentent à toute la famille leur profonde condoléance. C'était un choc pour eux et pour moi aussi. J'ai Annie de la photo Inès, Nani da Sonia, Taïd de Devine, match fit Fles, bien sûr je fais Fles. J'étais abattue, Guémien Grimat, Yem Gram, ou Bougirala, ou Zmelrala Fabra, Agadir, Nar. Impossible. Donc, bah, j'ai pris contact avec la famille de la défunte. Après 2 mois, Mariam, ils allaient en chair et en os. Après là, فلاس يسولف تفغست يودي تيحملن يما سي بابا سي سميتو الصبر الفاميليا ينس وحي سورتو يمولاني سيبعدل Je trouve pas les mots. فاهمة اش إذا تصارد تسلم فرنسيس تدنيا كأنواع سكواس كلاني collège depuis 2015 qui sera 6 ans de Nasseria. Voilà. فلاس يسولف Je l'ai quitté au moment où je suis venue ici. فلاس يسولف صحيح أسحم ربي ذا يدنيني ودي شعر بالصبر الفاميليا ينس يغساني نسلي ثالويث ولاش دا شاديني الزول في الأول نص الخر في الأول كينيس كاع ديال الكونغري دي كابيل دو كندا غير هو اللي يقبل عليه كندا
سيسم يكون مدوكال مقراو نقبل من كندا السنة إذ وشولت مريم إذ ربي جاول البركة أمكن يسدي الرحمة هذا سنين الكوراج هذا سنين مريم توساد دارت مورثاقية إوا كنا صغار إوا كنا داكو مثلا مسنين إوا كان أتسنى رنيا أتحرش ومعنا وإن كني يقوثن فلاس يراد سكن النظام دم زوارو 3 سنين سبون فودي ثالوثة مريم أمكن من الجنة سنكني سيار قازن نتمر تقبيلي استلاوين تقبيليين هذا السنين أقلع يلهون أقلع سيدي سنوني تواشوتيس أما ديس تماس أما ديال قازن قيس تماس هذا سنين دي سوينا مثل قذاقيا يدو كل المدن دي سوينا مثل قذاقيا يتسبان المدن الوريالي يوم ديال غاقي نوان هذه قلب في اللسن هذه سقسي في اللسن خطر وسان يقرح في اللسن تسطس هذه يرزو في اللسن يشبه يا ربي ذينك يجزمر بنادم ما تخدم يتواشولت المريم الور ما يساوي يوني زمرنا دي السيول هذه السيول وني زمرنا دي السقسي هذه السقسي ذاكي غاد بنتي كما تسنى ذاكي غاد بنتي ثقلينا هذا السيناو أمكن يمدي الرحمة أمكن يمدي الجنة هذا السيناو أتسيل الدامدية غتقيم الدامدية هي المزيان أن غادي يوسان عرف مورثاقيا هي المزيان أن غادي يشريا البحر يوكن هذا ميقال الداموسنيا أتسيل الدامدية السلام كميت نسمي كتايا سواس ونفتشو يالا يوكن وين تنادينا في المسلمين وين تنودينا في القرايه وين تنادينا في يسا وين تمتثل سكون فودي ثالوثة مريم في قلت النظام الكوراج وشولتين الكوراج يمام البابا الكوراج يستمام الكوراج يظلان نون سومثا وشولتين نون سومثا تنمرثمون الدكتور ماجد يسلي غامجاي داكي دي مورال الزول فلاك الزول أقلك ترزيد عندك كسرسن وثماتنا مريم يعني يمكن تودارت لكن تجي 15 سنة كانت تودارت ينس وقبل هادشي كاع نعرف الموت تمثال تيكاكين بنادم تحاز ما يقرب لك بنادم ما يبالك بنادم
هي من سلام نكون سكواس الاثنين الكونغري دي كابيل دي كندا دونك كراو كتغير كندا نعز ميمان نقر نبدا لقديش هكذا تواشو تاكين مريم ممكن زندفك انا زندفك فود ادن بدغورسن خاطر حوايجنا وكذا نعاون فيهم قرار الحداد الساق إذا قرار لكن تروح سيما ولابس عن الجزائر إلى قليل يعني زادي السبور السوتيان بسيكولوجيك نساو لا سنسيماني نساو الغاسينا سلتنين الزراغة تقلب غميلة حوايج